تشوفوني جيت لتشيلي، عاد شريت لي هادي me regalado esto. السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديال طريق اللاتينو. كيف راكم؟ داخلين مع راسكم ماشي هو هذاك. واخيرا جبرتوني في ال airport. okay، في ال airport الدراري، لحقت لتشيلي وغادي نتلاقى الفتاة، ديك الفتاة تشيلي من تشيلي. وصراحة واحد الإحساس في كان صراحة كل مرة في كنسافر، كل مرة في كنمشيو، ولكن اخويا ما غاديش نرجعوا. السلام عليكم، معكم طارق اللاتينو. كما كتشوفوا جبرتوني جيت لتشيلي مع تشيلينا. ¿Puedes hablar chileno para que se enteren que eres de Chile o no? Saludos desde Chile, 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 CHI, L, تشي L, بغيتو الدراري في تشيلي، بغيتو مع الفتاة شي صديقة ديالنا، بغيتو يلاه تلاقيت بها نشرب واحد القهوة ديال تشيلي، كابوتشينو chileno. يا هذيك جينا هنايا جلسنا شي شوية، قلنا يا هذيك عرفتي باقي ما ناعشين مزيان الدراري، في واحد السخفة فهمتي. الصديقة ديالنا جابتنا نشرب واحد القهوة. صراحة الحق انني نحس واحد الإحساس في كان بحال كل مدينة ملي كتلحق شي مدينة أخرى كتلقى واحد الجو مختلف تماما على الجو لا واحد دولة أخرى. okay، ملي كنت في البرازيل كنت كان يعني في شكال فهمتي، يعني البلاد انت كتعرف واحد الجو ديال المناخ ديالها في شكل، كتمشي انت اللي كتلقى عاوتاني المناخ والجو في شكل. okay، كما كتشوفوني هادي جالس كنشرب القهوة دابا، قلت نخرج نضرب واحد الدورة شوية، هذا نمشي عندها اذا نجلسوا مع الصديقة ديالنا، عرضت لينا اليوم ناكلوا معاها ان شاء الله ربي، نتغداو معاها. كما كتشوفوا جينا تقدينا شي لعيبات، جينا نعملوا شوية ديال shopping. هانتوما هنايا راه هي معايا، غنمشي للدار غادي نتغداو، عرض علينا الغدا اليوم. كما كتشوفوا هي هذيك دخلت تقدى شي لعيبات وانا جلست هنايا جبرتني كنتسنى. الدراري اللي بغات تعرف قضية ديال يعني كيفاش مشيت لتشيلي، يعني كيفاش تعرفت بهذه الصديقة هذه، هذا ان شاء الله الفيديو هذا غنعملو في فيديو اللي ماجي، يعني من مور هذا الفيديو هذا. هاد النوبة هذه كنت نصور يعني اللحظة اللي كنت في المطار، الدخلة الاولانية، والبرد هنا صراحة البارد. كما كتشوفوا هي ديك جينا ديك الصديقة ديالها، هي جات جابتنا عدلتنا ناكلو المكرونيس. ¿Qué tal? Lo has hecho bien, la verdad. Y se ve muy rico la prueba. O lo has hecho rápido. Fija, muy rico, ¿no? Anda, ya. Mírame, hola, diles. Tranquila. Entonces, هي هذيك الدراري بغاتوني ناكلو دابا شي حاجة، غنتغداو والمسائل ماشية مزيانه. okay، الناس كتسولني على الدولة ديال تشيلي واش كيمشيو باش كيمشيو هما باش كتبقى تمشي للدولة تشيلي حنا كمغاربه. ¿Quieres ketchup? Sería génial، شكرا. قالت لي واش خصني سميت كيتشوب. Muy gentil. كتهلا فينا هاد الصديقة اللي تعرفت عليها. ¿Dónde hemos conocidos? Japón. تعرفت عليها في الجابون، تعرفنا انا وياها في الجابون. هي كتبان تضحك، هي مرايقله فهمتوا. المهم تعرفت عليها في موقع التواصل وشافتني، كنت كنعرف اصلا شحال هادي، ملي كنت في يعني في ملي كنت في ديك البلاد، بلا ما نجبد الاسم ديالها، الدراري المتتبعين ديالي كيعرفوني فين كنت عايش. وما كتبتش صراحة، دازت مدة وتلقينا وهي عرضت عليا. دابا يلاه جيت دابا نعمل هاد الفيديو هذا، هاد ال vlog هذا غير دغيا بيفي، باقي غادي نوريكم، غادي يعني نخرجك نديك شي بلايص، نعرفك على الاماكن المدينة وكذا، ونديك واحد بلايص واعرين. وصراحة احساس رائع، ظريفة بزاف، ماشي كما كنت كنتوقع. كتلقى كاين اختلاف، كاين بين كل وحده، بحال دابا مثلا كل دولة كتلقى. ¿Qué tal la diferencia entre las chicas de Chile y de Perú y de Bolivia? Hay diferencia, ¿no? Todos son iguales, no tienen la misma cultura. Cada país es diferente, ¿no? Esa es la pregunta. ¿Sí? Todos son diferentes. يعني مختلفين، ماشي فحال البوليفيانا، راه ماشي فحال التشيليانا، ماشي نفس التفكير، نفس العقليه، نفس ولا البرازيليانا، ماشي، فهمتي؟ خصو بنادم يعرف راسو فين كيزدم وصافي. و peruanas كذا كضحك. Come. Voy a comer. المهم جبرتوني هذيك، جيت نتمشى شوية الدراري. ما صراحة تعبان، باقي الصفار وكذا، فهمتوا؟ صافي وريا عطاتني هاد البيت هذا، قالت لي نعس فيه، ارتاح فيه شي شوية مع راسك، وغدا ان شاء الله غادي نخرجوا نشوف شي بلاصه. ¿Dónde me vas a llevar, Maniela? ¿En qué parte? ¿Qué es? Al Amazonas. Me va a llevar al Amazonas. Vamos a ver acá. ¿Amazonas de qué? ¿Mm? No, gracias. Te estás bromeando. Lago Titicaca. ¿En serio? Se llama así. También hay otro que se llama Siete Tazas. Lago Titicaca, Son entonces. siete tazas, son unas cascadas y son siete cascadas. Pero en Bolivia hay un lugar siempre. No me importa Bolivia, gracias. ما كاين ماشي بوليفيا، صافي ما عندهمش. Sabes que hay muchos bolivianos que emigran a tu país a trabajar, ¿no? Sí. بزاف البوليفيانوس كيمشيو travailler، كيمشيو يخدموا تما، عمرو لهم داك البلاد. ماشي مشكل، كل واحد كيمشي يدبر على راسو، هي راه. المهم انا نرتاح شي شوية الدراري، ان شاء الله نتلاقاو في vlog اللي ماجي. تهلاو لي فراسكم، معكم طريق اللاتينو.